Bienvenue mes élèves de la deuxième année du secondaire. J'espère que vous allez très bien. أهلا بكم ولادي من طلبة وطلبات الصف الثالث ثانوي. أتمنى يا رب تكونوا بخير وفي أحسن. النهارده بإذن الله ميعادنا مع بداية فيديوهات يونيتي 4 الوحدة الرابعة اللي بعنوان لكلاب ديكوراتور اللي هو نادي مصممين الديكور. لكلاب ديكوراتور انتوا عارفين طبعا انه دي الوحدة الأخيرة في هذا الترم اللي بتحتوي على 3 دروس كالعادة زي الوحدة الثالثة. كل وحدة في بداية كل وحدة بيبقى فيه بحب ان انا اشرح ايه اهداف الوحدة. لازم وانت داخل كده تبقى فاهم اهداف الوحدة ايه هي، يعني ما تبقاش ان انت مش فاهم كده. ليزوبجيكتيف دو لونيتي. تعال نشوف وتقول ايه، لانه بعديها في كلمات كالعادة زي ما كتب بابو عامل، الاسماء المذكره والمؤنثه والفعل اللي هي الافعال والتعبيرات والظروف والحاجات دي، ده غير الكلمات الدرس. يبقى انت عليك في الوحده كلمات الوحده زائد كلمات الثلاث دروس اللي عليها. فيلا بينا نبدا على بركه الله ونصلي على رسول صلى الله عليه وسلم خاتم الانبياء والمرسلين. Les objectifs de l'unité اللي هو عندنا بقى اول حاجه هناخدها في اهداف الوحده تكرير les pièces de la maison. ناخد فيها وصف اجزاء المنزل. في المنزل تبقى عارف المنزل عندك اجزائه اسمها ايه، وصفها ايه. 2 parler des activités quotidiennes. هنتحدث عن الانشطه اليوميه. هنتكلم كمان عن des tâches ménagères المهام المنزليه. وكمان عندنا décrire une chambre وصف حجرة من حيث لمبل إلا ديكوراسيون، من حيث الموبيليا والديكور. كمان عندنا comparer des personnes des objets. عندنا المقارنة بين أشخاص والمقارنة بين أشياء. عندنا كمان exprimer une action récente، يعني بنتكلم عن حدث وقع حديثا اللي هو الباسي ريسون، زمن الباسي ريسون اللي هو الماضي الحديث. تمام كده، ده بالنسبة لأهداف الوحدة. طيب لو جينا بقى نخش على الكلمات هنقول ايه؟ هنبدأ كالعادة بالنوم ماسكولا اللي هي كلمات المذكرة أو الأسماء المذكرة. زي ايه؟ زي ان ديكوراتور اللي هو اسم الدرس، مصمم ديكور، بس هنا هنا بمفرد. ان ديكوراتور مصمم ديكور. ان رونديفو، ان رونديفو موعد. ان بتي ديجني، ان بتي ديجني، بتي ديج باختصار كلمة بتي ديج. ممكن ما اكتبش ديجني على بعضيها تبقى وجبة الإفطار. ان إليمون، ان إليمون عنصر. ان لي سرير. ان كادو، ان كادو هدية. دي مبل أساس، يبقى هنا أساس. دي مبل. النوع الفيمينين الأسماء المؤنثة une décoration يعني ديكور، باختصار كلمة ديكو une décoration يبقى ديكو. طيب هستفاد بيها ايه؟ هستفاد بيها كطالب انه ممكن يجي لك قطعة فيها حاجة زي كده ويكتب لك الديكو دي من غير كلمة ديكوراسيون. انت فرحتي حافظها بديكوراسيون ولكن تجي لك ديكو تبقى مش فاهم. فعشان كده بيقول لك une armoire دولاب. une demi-heure نص ساعة. une disposition نظام. un espace مساحة أو غرفة. une pièce غرفة أو جزء. une fenêtre شباك. une règle قاعدة.
une action حدث. des étagères أرفف. بعد كده نخش على الفيربات اللي عايزك تعرفها زي partager يتقاسم أو يتشارك، partager، décorer يزين، décorer، ressembler à يشبه ل كذا، se lever يستيقظ أو ينهض، se lever، garder يرعى، respecter يحترم، respecter، s'inquiéter يقلق، attendre ينتظر، attendre، montrer يعرض أو يوضح، voir يرى، finir ينهي. نخش بقى على التعبيرات وحروف الجر والصفات والظروف زي seul بمفرده، لو حطيت لها بقت مؤنث بمفردها seul. d'abord أولا. plus tard فيما بعد. prépare-toi لما يكون بابا بقى عايز ياخدك ولا حاجه معاه بعديها كده يقول لك ايه؟ prépare-toi اجهز استعد. une vue d'ensemble ده expression على بعضه، نظره عامه. partie par partie جزء بجزء، جزء تلو الاخر، partie par partie واحده واحده، انما انا باكله كده زي الاجانب partie par partie. طيب plus que اكتر من، plus que l'autre الاخر او الاخرى، l'autre. différent مختلف، زود لها بقت différent مختلفه، النسبه. être bien installé على ما يرام. je suis bien installé انا على ما يرام خالص، يبقى لازم اصرف الفعل. انا عايز اقول انا اكون على ما يرام، يبقى je suis bien installé. لو انا بنت ازود لها لو انا ولد ما ازودش حاجه. sur على. طيب sous تحت. à côté de بجوار. avant قبل. après بعد عكسها. après nouveau جديد. طب نوفيل دي مذكر برضه، دي بتاعت المذكر نوفو، ولكن نوفيل دي اللي بتحطها امام اسم يبدا بحرف مذكر برضه، لكن نوفيل دي مؤنثه هتقدم اي حاجه. غاتيك عملي. كونتون مسرور سعيد، ازود لها بقت سعيده او مسرور. ensemble معا. impossible مستحيل. impossible. هنتكلم بقى عن او هندخل احنا كده اتكلمنا عن الوحده بكلماتها باهدافها ككل. هنخش بقى كمان في فيديو النهارده هناخد كلمات الدرس الاول. يبقى كلمات الدرس الاول هناخدها كمان النهارده. طب الدرس الاول ده عنوانه ايه؟ عنوانه parler des activités quotidiennes، التحديث عن الانشطه اليوميه. ايه الحاجات اللي بتعملها يوميا؟ تعالى ده اللي هنعرفه من خلال هذا الدرس. طيب ندخل بقى على كلمات الدرس، او قبل ما ندخل على كلمات الدرس هنشوف بيتكلم عن ايه او بنتعلم ايه في هذا الدرس. واحد، نومي لي بياس دو لا ميزون، ذكر اجزاء المنزل
هنذكر أجزاء المنزل، وكل حتة في المنزل هنعرف اسمها إيه بالفرنساوي. parler des activités quotidiennes، الحديث عن الأنشطة اليومية. وparler des tâches ménagères، الحديث عن المهام المنزلية. كالعادة بنبدأ بالنون ماسكولين، كلمات بقى اللي على الدرس نفسه. هذا الدرس نون ماسكولين، أسماء المذكرة. عندي كلمة un logement، un logement مسكن أو إقامة. un balcon، un balcon بلكونة. un balai، un balai مقشة أو مكنسة. le petit déjeuner، le petit déjeuner الفطار. le déjeuner، le déjeuner الغداء. le dîner، le dîner العشاء. le couvert، le couvert أدوات المائدة. un fer repassé، un fer à repasser المكوى. un aspirateur، un aspirateur مكنسة كهربائية. un étage طابق الدور يعني. un étage. un repas، un repas يعني وجبة. des escaliers، des escaliers سلالم. الكلمات المؤنثة une maison، une maison منزل. une partie، une partie جزء. une pièce، une pièce غرفة أو جزء، يعني ممكن تبقى بتيجي بمعنى غرفة، ممكن تيجي بمعنى جزء. une liste قائمة، une liste. les poussières وانت بتنظف، les poussières الأتربة، التراب. ماما بتنظف او انت بتساعدي ماما وبتنظفي، فده il y a beaucoup de poussière، يعني il y a beaucoup de poussière، في تراب كتير. une fois، une fois مرة. une éponge، une éponge الاسفنجة اللي بتعمل بيها مواعين. une journée، une journée نهار. une rue شارع. une rue. les tâches ménagères المهام المنزلية. les tâches ménagères. les pièces de la maison بقى. les pièces de la maison تعالى نتكلم عنها اللي هي أجزاء المنزل. عندي un salon، un salon الصالون. un couloir، un couloir الممر. une chambre، une chambre غرفة نوم. une cuisine، une cuisine مطبخ. une cuisine مطبخ. une salle de bain، une salle de bain الحمام. une salle à manger، une salle à manger حجرة الطعام السفرة. les toilettes، les toilettes féminin هنا الحمام أو دورات المياه. ندخل بعد كده على الفيربات. emménager، emménager يقيم في منزل جديد. emménager. déménager بيعزل بقى، هنا دي عكس دي. déménager بيعزل ينقل أساس. aider يساعد. aider. nettoyer، nettoyer ينظف. balayer، balayer يكنس. repasser، repasser يكوي. se coucher، se coucher ينام يرقد ينام. se doucher، se doucher ياخد دش. se laver، se laver يغتسل. طب ايه الفرق ما بين se doucher ده ياخد دش كامل، se laver يغتسل يغسل وشه ويتشطف، بالعامية كده بنقول يتشطف. se lever ينهض يستيقظ. se déplacer يتنقل. s'habiller يرتدي ملابسه. s'habiller. le couvert هنا بيقول لي مجموعة أدوات المائدة. سكينة، شوكة، ملعقة صغيرة، ملعقة كبيرة، واحد. طيب ايه كمان من الفيربات؟ ranger، ranger يرتب. déjeuner يتناول الغداء. déjeuner. goûter،
يتناول طعام خفيف، يعني ياخد بقى كده حاجات، حته كرواسون بتاع مش عارف ايه ده اسمه، اللي هي جوتي، يتناول طعام ما بين الفطار والغداء. ديني يتناول العشاء. se préparer يستعد. se préparer. donner sur يطل على. separation على بعضه. donner يعطي، ولكن donner sur على بعضيها يطل على. يبقى ma chambre donne sur la rue. غرفتي تطل على الشارع. طيب se réveiller يستيقظ. se réveiller يستيقظ. se concentrer. se concentrer بيركز، يستجمع قواه، يمشي كده ويمشي كده بيركز. loger يقيم. loger زي خدمة إقامة لوجمان قلناها. louer يستأجر، عايز تستأجر تقول louer. partir يرحل. partir يرحل. dormir ينام. dormir. نيجي بقى للصفات والظروف وحروف الجر والاكسبريسيون اللي المفروض تعرفها في هذا الدرس، زي quotidien. quotidien يومي. طب يومية quotidienne، والصفة هنا بقى صفة بأنسها تبقى تاخد التأنيث ان. composé de مكون من. طيب composé مكون صفة، لو حطيت لها كومبوزي او تانية بقت مكونه من. انكرويابل مش معقول، مش ممكن، لا يصدق. انكرويابل واحد قال لك حاجه غريبه فتقول له انكرويابل. اترونتا متاخر، يبقى انا عايز اقول انا اتاخرت، اقول ايه؟ جو سوي ان ريتار، انا متاخر. متر لا تابل. متر لا تابل يجهز المائده، يبقى دي على طول. اقول هدى ميلا تابل، بتجهز المائده، مش بتضع المائده، بتجهز المائده. باسي لاسبيراتور يكنس بالمكنسه. باسي لاسبيراتور يكنس بالمكنسه. لافي لو سول يمسح الارض، على بعضه كده الحاجات دي. لافي لو سول يمسح الارض. سورتير لي بوبال يخرج القمامه. كلمه قمامه هي البوبال. فير لا كويزين يطبخ او يطهو، على بعضيها. مامان في لا كويزين. ماما لما اقول ايه؟ بتعمل المطبخ، يعني مفيش ترجمه حرفيه، ولكن هو يعمل. فير يعمل، لا كويزين المطبخ، بس هي على بعضيها فير لا كويزين تطبخ. فير لي يرتب الفراش، يعمل السرير، يعني في عاميه. فير لي فيتر. فير لي فيتر بينظف الزجاج. فير لا فيسيل بتغسل الاطباق، تغسل المواعين. فير لا بوسيير تزيل الاتربه. فير لا بوسيير تزيل الاتربه. se brosser les dents يغسل الاسنان. se brosser le dent يبقى تاني. quotidien او quotidienne composé de incroyable, être en retard, mettre la table, passer l'aspirateur, laver le sol, sortir les poubelles, faire la cuisine, faire le lit, faire les vitres, faire la vaisselle, faire la poussière, se brosser les dents. se brosser les dents. وكده نكون انتهينا من فيديو النهارده لطلبة ثانية ثانوي. كده احنا خدنا اهداف الوحدة كلها ككل، وخدنا الكلمات اللي على الوحدة، دخلنا على بارلي اسم الدرس الاولاني، وخدنا كمان الكلمات اللي عليه والافعال والدنيا كلها. ولا تؤجل عمل اليوم الى الغد، خلاص هانت كلها حاجه بسيطه، وهوبا تلاقي منها تخلص الوحده الرابعه وكلها. خش بقى نحل امتحانات ونحل حاجات. كفايه كمان ان احنا التدريبات اللي احنا بنحلها دي كمان هتساعدك لما تيجي تحل امتحانات، بس بقى يبقى مش هيبقى فيه الا مراجعه والمراجعه معايا حل امتحانات على طول. هي دي المراجعه، يعني مش
هنقعد نعيد ونزيد في شرح وكده، ولكن المراجعه ان انت هتحل على طول. فسيادتك لازم تكون مذاكر، او سيادتك لازم تكون مذاكره عشان تحل معايا. ساعتها بقى هنشوف اذا كنا هنعمل لايف او هنعمل ايه مع بعض، او هتبقى فيديوهات مسجله. المهم ان انت تعمل اللي عليك. اوعى تعدي رمضان من غير العباده والمذاكره. الوقت هيسرقك، رمضان هيخلص، العيد هيخش، حب الامتحانات، وتلاقي نفسك اتزنقت ذات ما يعلم بها الا ربنا، لان انت عندك طالب تاني ثانوي عنده 8 مواد، فمن ضمنهم الفرنسي. فطبعا احترم نفسنا اذا كنت ادبي ولا علمي. فالله يعينكم جميعا، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد من درس جديد. ابيان تو في المون. Au revoir.